تحية إلي تحية للآباء، لكل والد حب وأعطى من قلبه، تنقله من كل قلبنا شكرا. تزعلوا بما انه نحن هون والوالد اجى، شو رايك نحكي بهالبنت؟ يا صبي مش بك ايديكي في ايدي، خلينا نلعب كرة. بعدنا مع رابعة الخميس بعد الأخبار على الجديد. يا صبي.